هلا هذا الطريق نحن وين متجهين عليه؟ متجهين على الزبداني، على ناح جامع بردى والدوار اللي وصل عليه وحررناه هلا وصار بايدين الجيش العربي السوري طبعا. كيف؟ من تقريبا حوالي اسبوع فتنا عليه الجامع وضلينا مكفيين. طبعا هذا الوقت في هذا الاسبوع نحن متقدمين تقريبا تقدم كثير هايل، والجيش عم يشتغل بشكل كثير ممتاز. هلا بعد الجامع بيجيكي تقريبا بشي 500 متر هو الدوار اللي وصلنا عليه. عرفتي؟ هذا الدوار كثير لقينا نحن شغلات يعني محضر لنا اياها للمسلحين مثل عبوات مثلا؟ عبوات، حشوات، الغام بالارض مزروعة. كيف اخذتوا احتياطاتكم؟ طبعا عندنا نحن سرية هندسة، عندنا كل شيء، مختصين بهذا الشيء، وبنفوت على نظيف وعلى آمن. مرحبا يا شباب، يعطيكم العافية. حتى فيك تشوفي هون في مزارعين عم بفوتوا بحوشوا المحاصيل الزرع تبعهم كلها، يعني عرفتي كيف؟ والجيش بيأمن لهم طلعت هاي المحاصيل بحيث الزراعة كلياتها تضل ماشية بهي المناطق الخيرة يعني عندنا بالبلد. هلا هون بالرغم انا بيناتهم عرفتي، وكل الشباب عناصر جيش مقاتلين هن شباب وانا بيناتهم، بتحسيهم انه انا واحد منهم. روح معك على الخطوط الأمامية، أماكن المعارك في قلب مدينة الزبداني. ايه هلا نحن تقريبا بلشنا، هلا فيك تقولي نحن بقلب الأراضي الزبداني وصلنا. هلا هذا طريق بردى نحن حنستلمه. هلا هون في شوية بعد يعني ما كثير، بس نحن بننزل ارجوك الخطوط الأمامية. قديش إلك عم تقاتلي إلى جانب الجيش العربي السوري؟ 4 سنين. 4 سنين. طيب قديش إلك هون بالزبداني أنتم كمجموعة؟ كمجموعة صار لي تقريبا 25 يوم. شو التقدم يلي أنجزتوه هون؟ شو النجاحات يلي؟ هلا التقدم كان كتير كبير وممتاز وكان سريع، يعني انه نحن صحيح عم نشتغل. هلا انتم يمكن مفكرين انه عم نشتغل ببطء، بس نحن تقدمنا كان سريع لبقية المحاور الاخرى يعني. طيب بدي اعرف منك، عندك اولاد؟ احكي لي، مجوزه حضرتك، عندك اولاد؟ عندي ايه 3. الله يخلي لك اياهم. علي وآية وحموده. علي وآية وحمودة، كل قديش بتشوفيهم؟ هلا صار لي تقريبا شهر و5 ايام ما شفتهم. كيف تتواصلي معهم؟ احيانا بتجي الشبكة نتواصل بنحكي، بس بيسمعوا صوت الضرب بصيروا بضايقوا، تعالي ما بدنا اياكي تموتي وتعي كذا. بتقلي بقى بنتي عندي قوية يعني طالعه لي، بتقلي لي ماما بدي احمل سلاح معك، قلت لها يلا بس تكبري شوي بدي اعطيك. قد ايه عمرها؟ صف خامس. بتعرفي اني نسيت كل شيء، ما بفكر بشيء والله. يعني تصوري انا احيانا بنسى اكل، يعني عرفتي كيف؟ ايام بيمروا علينا يومين الاكل جنبنا، بس من ضغط الشغل وكذا ما بنفضى ناكل يعني، وما بيجي ببالنا. فعم تساليني قد ايه عمر بنتي، يمكن هلا هي نجحت على السادس. قولي لامك هلا. لا لا تخافي علي، حاجة تدقي لي تليفونات بالليل وتطمني، وأنا بخير وأنا مع أخواتي وأهلي هون، عرفتي كيف؟ يعني كأني قاعدة معكم بالبيت، لا تخافي علي، كلياتهم محافظين علي وأموري تمام والحمد لله. إلا إذا الله أكرمني الشهادة فبدي إياكي تزلغتي لي، لا تبكي بس.